النوع الثاني من النومو كانون أو النوع الثاني من الموسوعات القانونية هي المرتبة ترتيبا زمنيا. يعني إيه زمنيا؟ بتورد في البداية جميع القوانين المنسوبة للرسل بأنواعها، ثم القوانين المنسوبة للمجامع المسكونية والمكانية بأنواعها، ثم القوانين المنسوبة لآباء الكنيسة على مدى العصور المختلفة، وأخيرا قوانين الملوك والسلطات الزمنية المسيحية. ولكنها لا تبوب هذه القوانين في أبواب. بيندرج تحت هذه الموسوعة من القوانين المرتبة زمنيا مجموعة قوانين برلين اللي جميعها مجهول الاسم، لكنها وصلت إلينا في مخطوط محفوظ في المكتبة الملكية ببرلين تحت رقم 10181 عربي، بيعود إلى القرن ال14 الميلادي. وبالدراسة اللي أنا كنت بعملها، لأن أنا عشت مع القوانين والمخطوطات قرابة 40-45 سنة، فوجدت إن مخطوط موجود عندنا في دير أنبا مقار برقم قاف 2، قاف يعني قانون، والمسلسل بتاعه 263، مسلسل يعني رقمه العام على مستوى مخطوطات الدير عندنا 263، لكن من جهة مجموعة القوانين فقط واخد قاف 2. المخطوط ده بيعود إلى سنة 1540 ميلادية، يعني القرن ال16. الحاجة الغريبة والعجيبة أن صورة طبق الأصل من مخطوط برلين، ودي أقدم وأدق الموسوعات القانونية. المجموعة الثانية مجموعة قوانين مقارة الراهب. ده راهب كاهن من دير القديس يحنس القصير في بداية القرن 14 الميلادي. استخرج كافة محتويات الموسوعة القانونية بتاعته دي من عدد كبير من المخطوطات اللي وجدها إما في أديرة الصحراء أو كنائس القاهرة، ومحتوياتها تشبه محتويات المجموعة السابقة بتاعت برلين. المخطوط ده 251 عربي، ده أشهر مخطوط لهذه الموسوعة، وده مخطوط ضخم. بتعود أهمية نومو كانون مقار الراهب إلى أنه لم يترك شاردة أو واردة في محيط القوانين الكنسية أو المدنية المسيحية المعروفة في زمانه، سواء كانت صحيحة أو مزيفة، إلا وأدرجها في موسوعته القانونية. شملت 54 كتاب. المجموعة الثالثة مجموعة قوانين باريس في المكتبة الأهلية في باريس، محفوظة في مخطوطين رقم 238 و239 عربي، ومحتوياتها بتشبه المجموعتين السابقتين. المجموعة الرابعة من هذه القوانين اسمها مجموعة قوانين السمعاني. دي وضعها يوسف السمعاني، وده كان أمين
لمكتبة الفاتيكان اعتمد فيها على نومو كانون مقارة الراهب يوسف السمعاني. هو ده اللي جه مصر سنة 1715 وراح لف على جميع الأديرة ولم جميع المخطوطات القيمة اللي لقاها، ولا سيما من مكتبة دير أنبا مقار، ورجع بيها حطها في مكتبة الفاتيكان في روما يعني. وهو راجع في المركب كتير من المخطوطات غرقت في المية، واللي اتبقى منها عمل مكتبة الفاتيكان. بنرجع نقول إن هم برغم اللي عملوه ده لكن قدروا يحافظوا على المخطوطات بطريقة علمية أفادتنا فيما بعد. دي من الموسوعات القانونية المرتبة ترتيبا زمنيا